ندير واحد ال relais de phase. شنو هو هاد ال relais de phase؟ علاش كيصلح هاد ال relais de phase؟ حنا دابا مخدمين بهاد الارموار هادي واحد البومبا اللي هي غتكون مثلا غالية، مخدمين واحد ال compresseur اللي هو غالي. المهم شي حاجة ديال triphasé هي غالية، مخصناش تحرق لنا هاد l'appareil هادي. اذا هاد l'appareil اللي كتخدم بال triphasé اللي هي compresseur او لا بومبا، الا وصلوها غير جوج les phases غادي تحرق لنا. الا وصلوها جوج les phases غادي تحرق، خصنا ضروري نوصلوها ثلاثة les phases. شنو كنديرو؟ كنديرو واحد ال relais de phase. هاد ال relais de phase هذا كيدخلوه ثلاثة ديال الخيزان، هاي كما كتشوف معايا الفوق L1 L2 L3 L1 L2 L3، ثلاثة ديال les phases كيدخلوا لي لل relais de phase. ومن بعد كيعطيني هو واحد ال contact اللي كيكون fermé اللي هو 15 18 اولا 25 28، كيكونوا ouverts هاد les contacts هادو. منين كيدخلوا ثلاثة ديال les phases هنايا كيولي fermé، كيدوز لي الضو لهنا، كيدوز لي الضو لهنا. يعني يمكن لي انا ندوز ثلاثة ديال les phases لهنايا اللي غيجيوني من ال disjoncteur، يخرجوا من ال disjoncteur ويدوزوا لهنا، ومن بعد هذا غادي يتسد باش يخدم لي l'évaporateur، وهذا يتسد باش يخدم لي ال compresseur. الا كانوا ثلاثة ديال les phases ما واصلينش، اذا هذا ال contact اللي هو 25 28 اولا 15 18 غيبقى محلول، ما غيخدمليش الموتور. وباش نعرف انا هاد الشيء كتكون عندي 25 26 déjà fermé، 25 15 16 كتكون déjà fermé، اللي هي اللي غندوزوها les lampes الحمر، les voyants الحمر اللي شفنا قبيلة، باش نعرف ان داك الشيء ما وصليش، اولا ندوزوهم لهاد la lampe الخضراء اللي غتكون هنا بلا ردو ما واصلش. هذا هو الدور ديال ال relais de phase. ال relais de phase ان خصني ثلاثة د الفيزان عاد يسد لي هاد ال contact هذا اللي هو 25 28 اولا 15 16، حتى كيكونوا ثلاثة د les phases واصلين، حيت الا كانوا غير جوج واصلين اولا غير واحد ماشي مشكل، الا كانوا غير جوج واصلين غيتحرق لي الموتور ديالي. باش ما يتحرقليش كنديرو هاد ال relais de phase هذا اللي هو كيتحكم لي في contacteur باش عاد كنشوفو. واخا.